حجو خويا، joyeux anniversaire خويا، تسنة ان شاء الله، ان شاء الله طول العمر. الحاج، bon anniversaire. L'anniversaire ديالي تانيك اليوم، نتمنى لك bon anniversaire، العقوبة ل 100 سنة ان شاء الله. تهلا في روحك صاحبي، توحشتك. ان شاء الله.